سلام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه زوينه بزاف كتحيد لينا السخانه. كما كتشوفوا معايا كنحتاجوا فيها الليمون والعشبه ديال مخنزه. من الاحسن تكون طريه، يعني تكون باقي خضراء. هاد الوصفه هذه كيديروها الصغار والكبار. كما عارفين للاسف هاد الايام الجو مريض، كلشي مريض، بنادم كلشي مريض بالسخانه، كلشي دازت عليه. حتى انا دازت عليا في العيد، والحمد لله فاش جربت هاد الوصفه هادي بعدا وقداتني شويه، ما بقاش خلات ليا ديك السخفه وديك السخانه بحال هكاك. المهم داك الليمون على حسب العدد ديال الاسره ديالكم. انا خديت هنايا غير 2 ليمونات غير ليا، غنشربها غير انا بوحدي. ومن بعد كناخدو داك الليمون كنعصروه كما كتشوفوا بلا ما بلا سنيده بلا والو. كنعصروه مزيان في هذيك العصاره، وكناخدو هذيك خنازه ديالنا كنغسلوها مزيان وكنقيوها من كناخدو غير الوريقات ديالها وكنديروهم في مولينيكس وكنطحنوهم. هي والليمون كنزيدو عليها داك الليمون وكنطحنوهم كما كتشوفوا معايا. انا دابا ناخدها نديها نطحنها. زوينه بزاف يا البنات هاد الوصفه، كتحيد لينا كما قلت لكم ارتفاع ديال الحراره. ممكن تجربوها لوليداتكم ولا لراسكم، يعني ما عندها حتى شي اضرار. زوينه بزاف. اون فوا كتشربيها كتحسي براسكي انك انتعشتي، فهمتي؟ يعني وصفه زوينه بزاف. كما كتشوفوا راني كنطحن فيها. غير طحنوا مزيان حيتاش الورقات ديال المخنزه وهي طريه، يعني كتلقاو واحد الصعوبه في الطحين، يعني خصكم تطحنوا مزيان. من بعد غناخد واحد الكاس وواحد الصفايه وغادي نصفيو هذيك المخنزه ديالنا هي وداك الليمون، وغادي نشربوهم بالصحه والراحه. جربوها راه زوينه بزاف، كتصلح كما قلت لكم السخانه. وما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي. وبسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.